السلام عليكم، جمعة مباركة. اليوم ان شاء الله نعمل معاكم كسكس بالخضرة واللحم والحمص. واي واحد كيعرف الحمد لله يعمل كسكس، ولكن كنهضروا مع المبتدئات اللي مازال ما تعرفوش يعملوا كسكس. بسم الله. عندنا بصلة، مطيشة تنقطعوها على 4 ولا طريفات صغار، الخرقوم، سكنجبير، الابزار الابيض، اللحم اللي ما عندوش اللحم يعمل الدجاج، الملحة، الزيت على حسب كل واحد كيفاش كيبغي يعمل الزويته. كاين كيعمل مخلطه مع بلديه والروميه، كاين اللي كيعمل شوية وصافي. زعفران كنعملوه في الماء بارد باش كيطلق، زعفران شعره. عندنا اللفت، خيزو، عندنا chili-fleur. هادشي كلشي منقي ومغسول ومقطع. كنزيدو الماء والخضره من بعد ما كتقلى لينا اللحمة حتى كتشحر اللحم، عاد كنعملو الخضرة. كنزيدو الربيع وملعقه كبيرة د مطيشه معلبه. من بعد ما كطيب لينا الخضرة كنزيدو القرعة، حيت القرعة دغيا كطيب، ونزيدو حتى القرعة خضراء، قرعه حمراء وخضراء كنقطعوها طول. كيلو ديال السكسو معاه الملحة، الزيت على حساب كيف ما بغيتي. انا قلت لك كاين الزيت، كاين ما كيستعملهاش بزاف حتى كيولي بهذه الطريقة. هذا كتجمع بحال شكل الحرشه. كنعملوا الماء تقريبا 6 الكيسان. حتى كيشرب الماء مزيان بحال الشكل ديال الحرشه. هذا كسكس كنجربوا بهذه الطريقة سهلة، وكنعملوه يتفور. التفويره الاولى ومني كنجبدو من التفره الاولى كيبرد شوية، كنخلطوه بالماء والزيت. كنبدا نعمل الماء وكنحاول نفكو من بعضه باش ما كيبقاش ملتصق بهاد الطريقة، حيت كيكون سخون. كنرجعو يفور مرة ثانية. كنتبع نفس العملية اللي عملت في الاول، عملها في الثاني وعملها في الثالث. 2 ملاعق الزبدة في التفويره الثانية، وهذه التفويره الثالثة والاخرى كتخلط فيه الزبدة. كنبداو نحطو الكسكس. ونعاوطوه مزيان، كنقدو الحطه، كنرويو بالخضره والمريقه، كنرويوها بالمريقه والخضره. وها كسكس ديالنا. وكنعملو حتى الحمص. بالصحة والراحة، وجمعه مباركة مع فيديو اخر ان شاء الله.